بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قالت لي يا ماما انا عايزه اكل اكله ما اكلتهاش قبل كده. فتحت الفريزر لقيت حاجات ممكن تلبي طلبها. في طاسه وحطيت فيها كميه الجمبري اللي انتوا شايفينها دي. الوصفه اللي هعملها مش محتاجه كميات كبيره. حطيت مع الجمبري بصلايه متقطعه مكعبات، وضفت بعد كده التوابل عباره عن كمون وشطه وملح ونعناع مجفف. على طول نزلت بيهم على الجمبري، اقلبهم كويس مع بعض لحد ما يتجانسوا مع التوابل. ودي كانت كسلانة تنزل، نزلتها معاها. دلوقتي هحط كوباية مية، وهحط كوباية تانية والليمونة اللي نسيتها، واسيبها تغلي. بمجرد ما تغلي طفي عليها واصفيها. انا محتاجة كمية الشوربة دي. هقشر الجمبري واخليهم على جنب. حطيت معلقة زبدة وبصلية متوسطة مبشورة شرايح عادي بالسكينة. بعد ما دبلت ضفت لها بطاطساية كبيرة مبشورة. انا حاطة ملح على رشة فلفل بقى. اقلب. تدبل البطاطس اخرجها من الطاسة. تقدروا تحطوا البطاطس وهي مبشورة في مية وتعصروها وتحطوها على البصل. دبلة البطاطس هشيلها واحطها في طبق على جنب. خليها متوسطة شرايح رفيعة. حطيت عليها جزرية مبشورة. دايما انا حاطة رشة ملح على البصل. بعد ما يدبل بنزل المكون التاني. لما دبلت الجزرية خلاص انا حطيتها في طبق تاني. بعد كده بصلاية صغيرة برضو مبشورة شرايح في معلقة زبدة حطيتها على النار، وبعدين حطيت عليها الفلفل الألوان. أنا حطيت الأخضر والأحمر ده سبايس من فلفلاية كل واحدة. قلبتهم لحد ما دبلوا. كمية صغيرة من الكالاماري أو الأخطبوط حطيتهم على المجموعة دي. أفضل أقلب لحد لما الكالاماري ده يستوي. هو مش بياخد وقت طويل في السوا أبدا. احنا متفقين ان انا بمجرد ما بحط الزبدة بحط البصلة برش عليها على طول الملح، مش كتير الملح. أنا في كل مرة بعمل كده. انا عاملة دلوقتي تالت مجموعة دي لحد ما يدبل خالص واحس ان الكالاماري ده استوى. ابتدي اضيف بقى توابل الاسماك العادية اللي احنا بنحطها دايما في السمك. اول حاجة فلفل اسود، بعدين هحط كمون. طبعا انتوا شايفين الكمية قد ايه، والمعلقة صغيرة جدا. الجزء ده اتكرر تاني، البرنامج مكرره، لكن انا معرفتش امسحه بصراحة. لكن هي جزئية مش كبيرة. الجزء اللي فات ده بالظبط اللي انا حطيت فيه الكالاماري وقلبته وحطيت التوابل. بس دي الجزئية اللي زادت يعني. تمام كده. هو كده يعتبر استوى خلاص، ان هو مش بياخد سوا كتير. التوابل بقى ماشي. ادي الفلفل الاسود زي ما حطيته قبل كده، ورشة الكمون، معلقة بابريكا صغيرة كده، وبعدين شوية الزعتر دول يعني بتاع ربع معلقة صغيرة. بفركه كده علشان ينتشر. بمزج بقى المكونات علشان تتشرب من التوابل. تمام. اتأكد ان كل المجموعة دي اتشربت من التوابل واخدت منها اتغلفت بيها. عندي بقى حبة الجمبري اللي شفتوهم دول بقى كده بعد ما قشرتهم.
هو مستوي طبعا من قبل كده، انا مش هزود عليه سوا تاني، لكن علشان طعمه يطغى بقى على الاكلة دي انا هزود جزء من الشوربة اللي انا كنت سايباها على جنب. مش هحطها كلها، انا هحط بس جزء صغير زي ده كده عليها، ومحتاجة الباقي هقول لكم هنعمل بيه ايه. هقلب بقى المكونات دي علشان تتشرب من طعم الجمبري. بعد ما بتأكد ان هي اتشربت خلاص، بس خلاص بسرعة يعني، هي مش بتاخد وقت، انا سايبة الوقت قدامكم علشان تعرفوا ان هي سريعة. بعد ما اتأكدت انهم اتشربوا من طعم الجمبري، بحط طماطمايه بقى متقطعة شرايح، بقلبها لحد ما تدبل بس، ومش بضيف حاجة تانية خلاص. هنا بقى كوبايتين لبن، وهحط عليهم كوبايتين الشوربة دول بتوابلها كده زي ما هي. بعد كده اما سخن انا بحط عليها معلقة زبدة، بقلب يبتدي يتقل كده، اطفي عليه واحط موتزاريلا واقلبها واسيبه على جنب. ابتدي بقى احشي. دهنت الصينية بالزيت، بلاش زبدة لانها بتتحرق. عندي عيش تورتيلا، كانوا 8 وحدات. اول طبقة دهنتها بالكاتشب وحطيت حشوة البطاطس. طبقة بعمل كده، احط الكاتشب واحط الحشو. الطبقة اللي بعد حشوة الجمبري انا غطيتها بالبشاميل. بعد كده حطيت طبقة حطيت عليها كاتشب وعليها حشوة الجزر. الجزء اللي اتبقى من حشوة الجمبري ضفت له زيتون مخلي، كنت دهنة الطبقة من الاول بالكاتشب. دي كانت اخر طبقة. غطيت كل الصينية وسويتها بالبشاميل، دخلتها الفرن لمدة تلت، وكانت لذيذة جدا. جربوها وقولولي رأيكم فيها. باي باي.